السلام عليكم بنات رجال الله، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة ديالي، قناة الشريف الروحاني. مرحبا بكم في فيديو جديد وقراءة جديدة. بطبيعة الحال هذا النهار وهذا الشهر ديال شعبان كنتمنى البنات تدخلوا عليكم بصحة وسلامة. اليوم القراءة ديال الفال ديال البنت الحنطية، البنت الحنطية أو البنت السمراء، بجوج قراءة عامة بالنسبة للبنت الحنطية. بالنسبة للبنات اللي بغاو قراءة خاصة يتواصلوا معايا في الواتساب على الرقم ديالي، غنخليه لكم بطبيعة الحال في الشاشة طيلة الفيديو. المهم اليوم عندنا قراءة خاصة ديال البنت الحنطية. البنت الحنطية سير الله فاجئ عليك، بسم الله بسم الله، اللهم صل عليك رسول الله، اللهم صل على الحب الشفيع، اللهم صل عليك رسول الله، اللهم صل على الحب الشفيع، الله يجعل الله ورجال الله يكون لك سر ودور. بسم الله. بالنسبة للبنت الحنطية، البنت الحنطية اختي عندك مشكل في العتبة ديالك، عندك مشكل في العتبة ديالك، ولا مرشوش عليك شي حاجة في العتبة ديالك، ولا مرشوش عليك شي سحر. هاد السحر هذا بحال اللي جرت عليه واحد المرأة طويلة معجونة اللون. بالنسبة للبنت الحنطيه عندك سحر في العتبة ديالك، جرات عليه امراة حنطيه معجونه اللون ودارت لك الرشان في العتبة ديالك. عندك بحال اللي بان لي عندكم السحر، اولا عندكم البنات الحنطيات شي حاجة مرشوشه في العتبة ديالكم. هادشي اللي خلق لكم مشاكل في البيت ديال الزوجية ديالكم، اولا مشاكل مع الرجال اللي نتوما كتعرفوهم. خلق لكم بزاف ديال العكوسات، لا بالنسبة للخدمة ولا بالنسبة لخبر تليفون، وتا اللي كان فيكم بعض المرات قطع البحر اولا كتوجد تقطع البحر، بحال اللي وقع على شي مشكل في الاوراق اولا شي حاجة، فهمتيني؟ عندكم بحال اللي عندكم الامور شوية قاصحة. بالنسبة للبنات الحنطيات خصكم توجدوا الشغل ديال الكحل. عندكم الشغل ديال الكحل تسليم الله واقف عليكم الذبيحة ديال الكحل، اولا واقف عليكم الزيارة ديال الكحل، اولا واقف عليكم الشغل ديال الكحل. بالنسبة للبنت الحنطيه كنصحها انها توجد شغلها وتقاد امورها ديال رجال الله، حيت بان لي بحال اللي عندكم شي سحر، بحال اللي عندكم شي حاجة دوزاتو لكم شي مراة اولا شي حاجة نتوما مشاركين معاها الدم واللحم، هي اللي بحال اللي خدمت لكم هاد السحر اولا هاد العكوسات هادي. بالنسبة للبنت الحي الله يفاجئ عليك، الله يسهل امرك، والله يجعل الله ورجال الله يكون لك صورة ودور. تسلمي تراخ كتخمم كترك الله، كتخمم كترك الله، كتخمم كترك الله. البنت الحنطيه اختي كما كنقولوا بالنسبة للذكوره عندك العكوس مع الذكورة اولا عندك العكوس مع زمانكم. بالنسبة للمتزوجات عندهم حتى هما مشاكل مع رجالهم اولا شي حاجة. وقف عليكم حتى الزيارة ديال لاله ملكه الزوانيه، خصكم تشعلوا لها الشمع ولا ديروا لها صوبه ولا ديروا لها شغلها ولا شي حاجة. بالنسبة للبنات الحنطيات حداو راسكم من صاحبتكم واحد البنت كتبدا سميتها بحرف الياء ولا بحرف السين، حداو راسكم منها، لحقاش بحال اللي ضمرها لكم على الغدور، وبحال اللي خروضات عليكم حتى الذكر اللي نتوما كتعرفوه، اولا كتهضر مع الذكر اللي نتوما كتعرفوه خفيه، بحال اللي بانت لي هنايا شي صاحبتكم او شي وحده مشاركة معاها الدم واللحم. المهم ماشي مشاركة معاها الدم واللحم، ولكن مشاركة معاها الطعام كما كنقولوا، ماشي من دمكم ولحمكم. بانت لي هنايا بحال اللي كتخروضكم على واحد الانسان نتوما كتعرفوه. حداو راسكم من صاحبتكم، حداو راسكم شنو كتاكلوا، وحداو راسكم بزاف ديال المسائل. الله يجعل الله ورجال الله يوقف معكم، الله يكذب الشيطان، والله يسهل اموركم كاملين. بالنسبة للبنات الحنطيات خصكم تفوسخوا، خصكم تقادوا اموركم ديال رجال الله. عندكم الزيارة ديال الكحل واقفة، وعندكم الشغل ديال لاله ملكه الزهوانيه حتى هو خصو يتزار، خصو يتقاد. سير بنت الحنطيه الله فيها عليك، الله يحن عليكم، الله يجعل الله ورجال الله يطرطق لكم القفوله. مازال عندك شي خبر ديال شي ورقة غيكونوا بالزهر ونصر ان شاء الله، مازال على المفرح غيكون، مازال شي حاجة قريبه غتكون ان شاء الله. مازال معكسه الامور دابا شوية، كتبكيو بنجوم الليل مضيومين وضايقه بكم الدنيا، ولكن ربي دابا غيفاجئها في هاد شعبان هذا من رمضان غتسمعوا اخبار الخير. الله يجعل الله ورجال الله يكونوا معكم صور ودور. شكرا لكم بزاف. بالنسبة للبنات الحنطيات، البنات اللي بغات قراءة خاصة تواصل معايا على الرقم ديالي، قراءة خاصة وقراءة مفصلة تواصل معايا على الرقم ديالي. ومرحبا بكم encore une fois في قناة الشريف الروحاني. الله يسهل امركم، تشوفوا في سويعه مبروك.